مرحبا، معكم توني واليوم معنا ال SRT 101. هالكاميرا بالمبدأ هي كانت وبعدها لعمي. حصلت عليها بعد نقاش طويل مع مرتي اللي هي بالمبدأ كانت تستعملها هي وصغيرة. بس رجعت عرفت فيها مؤخرا، وكان صار لها تقريبا هالكاميرا عم نحكي يمكن اذا مش غلطان 20-25 سنة مطبوبة بالخزانة. هلا لسوء الحظ هذا الشيء مأثر على كم شغلة رح نحكي عنهم. أه مينولتا SRT 101. بالمبدأ هيدي SLR كاميرا، يعني سنجل لينس ريفلكس، فيها ميرور من جوا مثل ما شايفين على الشكل. بتاخد الصورة بتفلق الميرور، ومثل ما شايفين ما بترجع بتنزل الميرور. وهيدي وحدة من المشاكل انه صار لها 20-25 سنة مطبوبة بالخزانة. هيدا الموضوع بسيط، بده بس لوبريكيشن من ميل لتحت. ان شاء الله قريبا رح نهتم فيها لهالكاميرا. تنحكي شوي عن هذه الكاميرا، هيك باك جراوند بسيط عنها. ال SRT 101 فيها very special light meter. اذا مش غلطان هو dual field type of light meter، بمعنى فيها spot metering و center weight metering. يعني وقت تعمل ميترينج تاخد into consideration انه ممكن يكون في different in contrast. يعني ممكن مثلا السكشن الفوقانية وهي هيك تشتغل، يعني السكشن الفوقانية بتعمل ميترينج لحال والسكشن تحتانية كمان لحال. بتاخد بعين الاعتبار ممكن انه انت عم بتصور اذا في هاي كونتراست، يعني كانه في let's say في سما on top وتحت ممكن يكون اغمق. سو بتاخد هذا الشيء into consideration. الفيو فايندر تقريبا بيشتغل اذا حاطط لانس ال 58 ملم اللي هي بيسكلي الموجوده عليها هاي. بيطلع عندك فيو اوف تقريبا 100%، يعني بالمبدا بيطلع لك شو عم تقشع exactly. وب other stuff ممكن يكون عندك اذا مش غلطان حوالي ال 93% فريم كفرج، يعني تقريبا بشيل 3.5% من فوق ويمين وتحت وشمال. سو هيدا الشيء ما بيضر كتير، بالعكس بيفيد. يعني وقت تاخد الفريم تبعك ممكن يطلع لك بفر على الجوانب زيادة. you can crop them اذا ما بدك اياهم. الفيو فايندر تبعها is very bright، كبير وواضح. والحلو فيه انه حتى انا بلبس عوينات وقت تطلع فيه فيك تقشع الفريم كله. في كتير كاميرايات بيكون الماجنيفيكيشن تبعه بيكون اقرب اذا بدك عليك، سو وقت تطلع ما بتقشع الفريم كله، بدك تصير تزيح شوي على اليمين تطلع جنابي تقشع السايد والسايد هيدا وفوق وتحت. هيدي لا، بتطلع من الفيو فايندر بتقشع صورتك كامله قدامك. سو كتير هي انت تقدر تعمل فريمينج بهالكاميرا. رح نبلش شوي نلقي نظرة كمان على الكاميرا، شوفي عليها نوبس وتفاصيل. رح نبلش من فوق. عندك هون مثل ما شايفين هيدا ريوايند نوب مع ريوايند ليفر اللي بتبرمه تقدر تلف الفيلم، وبتسحبه لبرا مثل كتير كاميرايات تفتح الكاميرا من ورا. كمان مثل ما شايفين من ورا بسيطة كتير، حالتها كتير جيدة هالكاميرا. بتحط الفيلم هون بتاخد الليد وبتحطه بقلب هيدا. وهون عندك البريشر باك. اتس ا كلوث شاتر سيستم. بسيطة كتير ما فيها شي. نرجع on the top. عندك هون بنسكر هاي. عندنا هون الاكسسوري cold true mount. هيدي فيك تحط عليها all type of accessories، بس منا connected، ما في electricity واصل عليها بأي شكل. بس إذا بدك تكونكتد للفلاش خلينا نقول، في عندك هون البورتس. عندك تو بورتس، الاف بي اللي فوق اللي هو هول الاولد البالبز القدام اللي كانوا يستعملون الفلاش، مش موجودين هلا وما حدا بيستعملون. وعندك الاكس اللي هو ممكن تستعمله لمودرن فلاش. وهاي الكاميرا it syncs with the فلاش على سرعة
1/60 من الثانية. بيرجع عنا on top مثل ما شايفين هون عن الشاتر سبيد نوب. الشاتر سبيد عنا ببلش من الثانية لل1000 من الثانية، ورينج مقبول نوعا ما. وبقلبه في عنا ال ISO. ال ISO هو عبارة عن بتقبها هاي لفوق، يبولت لفوق وبتبرمها تقدر تغير ال ISO تبعك. ال ISO مميز بهذه الكاميرا بمعنى الرينج تبعه كتير كبير، بتقدر تروح من 6 ISO لحديث 6400 اللي هي كتير. وشو بيفيد هذا الشيء؟ انه you can pull and push films اكتر، بمعنى يعني اذا حاطط فيلم 50 فيك تنزله مثلا 2 ستوب او حتى 3 ستوب اذا بدك، يعني بتوصل لل60 عفوا من ال50 فيك تنزل لل25 ل12 لل6، فيك تنزل 3 ستوب وبضل يقرا اللايت ميتر حسب الاي اس او اللي انت حاطه. واذا حبيت هيدا الشيء فيك تعمله بهالكاميرا، وفيك توصل 6400 اللي هو يعتبر جدا عالي. نرجع ننتقل هون على الحدا، عندك الشاتر ريليس بutton وفي عليه ثريد تقدر تحط كيبل ريليس، وعندك الشاتر الفيلم وايندر هون على الشكل، وهون حدا الفيلم كاونتر. اتس ا نايس ويندو كبيره وواضحه كتير، حدا في السيريال نمبر. نرجع على ميلة الوراء. ما في شيء مهم في هيدا اللي هو بس بالمبدأ ريمايندر تقدر تحط الاي اس او الفيلم اللي حاطه، يعني البوكس سبيد بتحطه هون، لانه هيدا مثل ما قلنا ممكن انت تغيره بمحل من المحلات. في يكون مثلا حاطط فيلم 400 بس انت you're rating it مثلا 200، سو فيك تنسى بعدين اذا الفيلم اللي بقلب الكاميرا 200 ولا انت حاطه 200. سو هيدا بتعايره حسب الفيلم محطوط جوا تتذكر شو في جوا. وبننزل لتحت بسيطة كتير، عندك هون الريليس تبع الفيلم تقدر بس تخلص تصوير تو ريوايند الفيلم بدك تكبس هاي الكبسة بالاول. هيدي البورت تبع البطارية، يو تيرن ات بتحط بطارية، بتاخد PX 625 باتريز. ترايبود ماونت هون، وهون عندك النوب في اللي هي بيسكلي بتدور اللايت ميتر سيستم اند باتري تشيك. الباتري تشيك وقت تبرمها في بقلب الفيو فايندر مثل مربع صغير هون على جنب. وقت تحط الباتري تشيك هيدي في ابره من فوق بتنزل الابره مفروض تكون ضمن هيدا المربع. اذا كانت ضمنه يعني البطاريه بعدها منيحه، كل ما تبعد عنه يعني تجي على الزاويه بتكون تقريبا بطاريتك تعبانه وبدها غيار. اللايت ميتر السيستم تبعها بسيط، عندك مثل ما قلنا الابره اللي بتنزل وبتطلع، وعندك ابره تانية في براسها سيركل. هيدي اللي بتتحكم فيها انت حسب الابرتشر تبعولك وحسب الشاتر سبيد. هيدي اللي عليها سيركل اللي عليها دويره بتطلع وبتنزل تو ماتشت انت مع الابره، بتكون صبت الاكسبوجر اللي بدك اياه المضبوط. بسيط كتير، بس شوفها دغري رح تعرف. وزياده عن هيك بقلب الفيو فايندر بالبوتم من تحت عندك كل الشاتر سبيدز، يعني انت عم تطلع من الفيو فايندر وعم بتغير الشاتر سبيد، مش مضطر تعلي راسك وتطلع فيها، انت مجرد عم تبرم الشاتر سبيد في مثل هيك تو اروز بيناتهم بيكون في الارقام الشاتر سبيد تحت، بتصير تزيح يمين وتزيح شمال بتفرجيك الشاتر سبيد اللي انت حاطه. من قدام حكينا عن الفلاش بورد. عندك هون سيلف تايمر اللي هو عبارة عن I think it's cocked already. بتبرمه 90 درجة وبتكبس على هذا الشيء هيك. اذا مش غلطان بتاخد حوالي 10 ثواني تاخد الصورة على الشكل 10 ثواني. عندك هون هاي الكبسة اللي بتكبسها لجوا تقدر تفك اللينس. ليه عم فك اللينس هلا؟ لفرجيكم. هلا هاي الكاميرا مثل ما قلنا فيها مشكلة صغيرة، بدها لوبريكيشن لانه بعدها شغالة، يعني وقت يكوك الشاتر بينزل الميرور، بس وقت تاخد الصورة بتطلع الميرور بس ما بترد محلها.
هيدي بدها لوبريكيشن تظبيط، بس منا اشكال يعني ما بتاثر على الصوره لانه بتكون اوريدي اخذت الصوره انت. بس ليه عم بدي فرجيكم اياها؟ في عندهم هيدي النوب اللي شايفها هون. هيدي حكينا على هالكاميرا بلشوا تصنيع من 1966 لحديت ال 75 تقريبا صنعوا هالكاميرا. هلا هاي الاس ار تي 101 بال 72 اذا مش غلطان نزلوا الاس ار تي 102 اللي هي كانت kind of downgrade، يعني هيدي نزلت as a professional level كاميرا. ال 102 نزلوها رجعوا كانت advanced كاميرا، بس بقيوا يصنعوا يعني بال 72 بلشوا يصنعوا ال 102 اس ار تي، بس كفوا يصنعوا هاي لحديت ال 75. هلا بس بهالسنه 72 صار في تشينج شويه تغييرات على هاي. وحده من التغييرات على هالكاميرا انه هيدا النوب شيلوا. شو هيدا النوب؟ هيدا النوب هو عباره عن الام يو، يعني ميرور لوك اب. بمعنى انت عم بتصور، وهذا شو بيفيد؟ بيفيد اذا انت عم بتصور لونج اكسبوجرز، اذا عم بتصور ماكرو، او اذا عم بتصور بسرعات واطيه، يعني ليتس سي 30 من الثانيه 15 من الثانيه شيء هيك او اقل. شو بيصير وقت تصور؟ وقت تاخذ صوره الميرور، هاي الميرور وقت تطلع او تنزل، هلا ما عم تنزل بس عاده تطلع وتنزل، it introduces يعني شوية ارتجاجات بقلب الكاميرا، لأنه في عندك مانيوال ثينج، يعني مراية عم تطلع وترجع تنزل. قد ما تكون دامب بدها تضلها تهز الكاميرا بشكل من الأشكال. هيدا شو بتعمل؟ هيدي النوب بتلقطها وبتبرمها على هالشكل. شفتوا كيف؟ هي بتعملها بيسكلي بعد ما يكوك ذا شاتل، وبتعمل الفريمينج تبعك. بعد ناقص عندك بس تاخذ الصورة بتعليها. هلا وقت تاخذ صورة بلا ما تتحرك الميرور. هلا انه ما بتكون المشكله انه وقت تكون الميرور طالع لفوق ما فيك تقشع، بس بتكون انت اوريدي عامل فريمينج وعامل اكسبوجر وعامل كل شيء. بتعليها وبتاخذ صوره، بتخفف كتير من ارتجاجات والمايكرو جيترز تبع الكاميرا. فيري انترستينج، مهمه. بس هيدي فور سام ريزن ما بعرف ليه بال 72 تقريبا انشالت من هول الكاميرايات. فيك تعرف كاميرتك الاس ار تي 101 اذا من الكاميرات الاس ار تي القدام ولا الجديد بيس على اذا عندها وحده من القصص، هي اذا عندها هيدا الميرور لوك اب. لانه رجعوا بعدين دي انتروديوست بال 102 كمان، بس فور سام ريزن شالوه. شو عنا هيدا الكبسه اللي تحت كمان. هيدي وقت تقدر تعمل البريفيو تبع depth of field تبعك. when you click it like this، عفوا وقت تكبسها هيك بتقدر تقشع على البريفيو وبتضلها ستوك، يعني على طول عم تقشع على البريفيو لحد ما ترجع تكبسها نص كبسه بتفكها. وهيدي بيسكلي بتحرك النوب اللي هون تا يسكر الابرتشر تبع اللينس. هالكاميرا بيجي عليها المينولتا روكر بي اف 58 ملم اف 1.4. لينس رائعة بكل انا عندي كذا لينس قريبة منها، بس رح فرجيكم شوية صور بس مصورين اكشلي بهاللينس على ميرورلس ديجيتال كاميرا. رح يقطعوا هلا تشوفون، لانه السبب من الاسباب ما صورت بهيدي بعد هي مشكله الابرتشر اوقات عم بتعلق، كمان بدها لوبريكيشن اللينس. مثل ما قلت لكم صار لها تقريبا 25 سنه اذا مش اكثر مطبوبه، ما استعملت. وعلى الارجح اجى عليها شويه حراره بمحل من المحلات. اللي بيصير بكاميرات مثل هول بدك تنتبه لهم جدا، انه ما تحطهم بمحلات كتير في حرارة عالية أو مسقعة ترجع. اللي بيصير وقت تطلع إنسان، خلينا نقول حاطتها بسيارتك وتاركها، بتطلع حرارة السيارة، كل الجريس واللوبريكيشن اللي بقلب الكاميرا بيصيروا ليكويد أكتر على الحرارة، وبيصيروا يروحوا محلات ما لازم يروحوا عليها. بينتشروا بقلب الكاميرا، وبترجع بس انت حتى بمحل حرارة معتدلة او بتسقع بمحل محلات
بيرجع هيدا اللوبريكيشن الماتيريال بيرجع بشد شوي، بس بشد بمحل ما كان لازم يكون موجود فيه. سو مثل الابرتشر مثل غير محلات، وممكن يأثر على الميكانيزم تبع الكاميرا تبعك. سو مثل ما شفنا هول شوية صور مصورين ليتلي بهالكاميرا. كاميرا رائعة، very solid build. لسوء الحظ فيها هالمشكلتين ثلاثة، بس قريبا ان شاء الله رح زبطهم، ورح نرجع ناخد a couple of film rolls نصور فيها ونفرجيكم مشوار مع المينولتا SRT 101. هذا كان كل شيء لليوم. ان شاء الله كانت معلومات مفيدة لكم. تذكروا تو لايك شير اند سبسكرايب، واذا عندكم اي اسئلة او عندكم كاميرات جديدة عبالكم تعرفوا عنها اكثر، تذكروا to mention it down in the comments. وهذا كل شيء كان لليوم، و see you next time. Cheers.